Bonjour les mamans. J'espère que vous allez bien. اليوم غادي نهضر لكم على les troubles du comportement et comment gérer les troubles du comportement بحيث بزاف ديال الأسر لقاو هذا المشكل كيفاش يتعاملوا مع وليداتهم فاش كيديروا ليهم les crises de pleurs أو لا مهم les comportements inadaptés اللي هما السلوكات الغير لائقة. Bon, شنو هما les troubles du comportement؟ هما في حد ذاتهم c'est une réaction. يعني داك l'enfant هو كي اكسبريمي بلي troubles du comportement كي رياجي لشي سيتوياسيون وقعت ليه سوا ما فهمتوش شنو بغا يوصل ليكم سوا كان عنده دي ديفيكولتي à s'exprimer يعني بغا يوصل لكم واحد الفكره وما عرفش كيفاش يوصلها ليكم ما عرفش كيفاش يكسبريميها يعني يوصلها ليكم او لا يقدر يكون عنده ان بروبليم دو سونتي لحقاش ضروري اي كومبورتمون عنده لي كوز ديالو لونفون كيفاش غادي يدير اكسبريمي سورتو الا كان نون فيربال ولا كان عنده التوحد ويكون نون فيربال ما كيهدرش غاي اكسبريمي par une agitation يعني غيكون معصب بزاف وكيطيح في الارض وكيضرب في راسو اولا لي كريز دو بلور يبقى يبكي ولا بالاغريسيفيتي انه سوا غيعض راسو او لا يعضك او لا يشير او لا يبقى يهرس في الارض او لا غادي يهرب او لا غادي يجلس وغادي تلقيه منطوي على راسو ومكمش وما عارفاش نسي شنو مالو هادشي كله كي اكسبريمي كيعبر على انه ما مرتاحش كيعبر انه محروم من شي حاجه كيعبر على انه يقدر يكونوا فيه دي دولور يعني حريق في كرشو ولا وديناتو ولا يعني يكون عنده شي مشكل في صحته وانه كيعبر عليه بديك الطريقه او لا ما فهمتوش شنو بغى يوصل ليكم سي بور سا كيدير داك دي troubles du comportement هادو كاملين دي سورت دو كومونيكاسيون يعني كيكومونيكي معكم بداك لي troubles du comportement ماشي نقولوا لا راه كيدير لي troubles du comportement انه يعني السلوك ديالو خايب ولا هذا حنا خصنا نعرفوا علاش دار داك السلوك اللي هو خايب بالنسبه ليكم وانه انادابتي علاش هنا فين كتجي لا سيونس ابيا اللي هو واحد العلم كان اناليزيو به لو كومبورتمون بزاف ديال لي مامون غيكونوا ديجا دايرين فورماسيون في لابيا لا فورماسيون يعني في لا براتيك ديالها وداكشي شي حاجه اللي مفهومه يعني يقدر اي واحد يفهمها بحيث لابيا راه معنا في الحياه اليوميه غير في التطبيق شويه صعيبه بحيث خاصكي فريمون الا ما كنتيش كتاناليزي لو كومبورتمون بيان كوم يلو فو ما غاديش تعرفي كيفاش تعاملي مع ولدك اولا غتعاملي معاه بواحد الطريقه اللي غادي يزيدو يكريو دوطخ troubles du comportement في لابيا عندنا لو شيما ABC لو شيما ABC كنهضروا فيها على لي زونتيسيدون شنو هما السوابق ديال هاد السلوك اللي دار يعني كلشي خاصو يدير ان تابلو باش يكتب وينوطي فيه هاد المعطيات خاصنا السوابق اللي هما لي زونتيسيدون علاش دار لونفون هاد السلوك في اين كونتكست
يعني واش كنا مثلا كنفطروا ولا كنا كنديروا شي اكتيفيتي كنخدموا، او لا كنا في لا كويزين، او لا كنا كنتفرجوا ولا كنا كنلعبوا. سا ديبون، خصنا نشوفوا لو كونتكست، نقيدوه هاد المعطيات. شنو هو لو كونتكست؟ شكون هما لي بيرسون اللي كانوا بريزونط معانا؟ شكون اللي كان؟ واش كان حضر ماماه ولا باباه ولا خوتو، ولا كان غير هو ماما بوحديتهم، ولا كان غير هو بوحديتو؟ سا ديبون. الوقيته اللي دار فيها اللي دار فيها داك لو كومبورتمون، نقيدو الساعه وقتاش دارها لينا، ونشوفوا ليطا د لا سونتي ديالو. واش ناعس مزيان، واش كان مريض، واش عيان، واش كدرو شي حاجه. ضروري هاد السوابق خاصنا نقيدوهم باش نعرفوا نحلو السلوك ديالنا، باش نقدروا نعالجوه من بعد. عندنا لي زونتيسيدون في شيما ا بي سي، وعندنا لو كومبورتمون، وعندنا لي كونسيكونس. هاد لو كومبورتمون، لونفون شنو غيدير من بعد داك السوابق؟ سوا غادي يبكي، سوا غيعض في حوايجو، سوا غيبقى يدير لاجيتاسيون، سوا غيكون اغريسيف. سا ديبون على لا سيتوياسيون اللي هو في هذيك الساعه. وفي لي كونسيكونس شنو درنا حنايا؟ واش فاش كان كيبكي جيتي عنقتيه، ولا بقيتي كترغبيه تقول له صافي هاك مثلا هاك شوكولا، صافي ما تبكيش هاك شوكولا، ولا درتي ليشابمون انيوريتي كاع داك لو كومبورتمون، خليتيه كيبكي، دورتي وجهك وبقيتي كتكملي، اولا درتي ليه ليزولمون، شديتيه قلتي له كتبكي يلا اجي دخل لبيتك وغتسدي عليه وغتخرجي، ولا كنتو كتخدموا شي اكتيفيتي ا طابل بدا كيبكي، شنو درتي نتي؟ حيدتي داك لاكتيفيتي حيت هو كيبكي انه ما باغيش يخدم، حيدتي ليه داك لاكتيفيتي. هادو هما لي كونسيكونس. وفي لا بي ا كنخدموا على لي كونسيكونس، حيت هما سوا غادي يعزوا لينا واحد السلوك، ولا غيبدلوا لينا واحد السلوك، ولا غيعلموا لينا سلوك جديد. دونك هاد لي كونسيكونس هما علاش كنهضروا، وهما تري امبورطون. يعني هاد المعطيات ديال شيما ا بي سي اللي فيها لي زونتيسيدون ولو كومبورتمون ولي كونسيكونس، خاصكم ضروري تكونوا مقيدينهم فواحد لو طابلو، وتقيدوا فيهم هاد المعطيات. شنو السوابق اللي كانوا، وشنو السلوك اللي دار لينا لونفون اللي هو لو كومبورتمون، وشنو هما لي كونسيكونس. شنو لي كونسيكونس؟ شنو درتو نتوما ديك الساعه؟ واش عنقتيه؟ واش عطيتيه داك الحاجه اللي كان كيبغي اللي باغيها؟ واش بقيتي كتخيريه بغيتي هادي مثلا، اولا كنتو في واحد لاكتيفيتي وقطعتوها؟ دونك ضروري من هاد لو شيما باش نقدو ناناليزيو هاد لو كومبورتمون ديال لونفون. والنصائح اللي نقدر نعطيكم هما: اول حاجه خصنا نيفيتيو تو سكي تروبل سوماتيك، يعني ما عندنا حتى شي بروبليم في لا سونتي، لحقاش يقدروا يكونوا عنده لي زوتيت كيضروا ودنيه بزاف، ولا دي دولور في مثلا في السنان ديالو كيضروا في سنانو، اولا عنده الوجع في كرشو. يعني خصنا فريم، ولا فيه لا دياري، ولا ما ناعش مزيان، ولا ضروري خاصنا نعرفوا هاد لي بروبليم واش كاينين ولا لا، باش كان ايفيتيو. خاصنا ضروري نشوفوا علاش هو كيبكي، علاش هو معصب، واش مناعش، واش سنسيبل، مثلا كنتو حاطينه في واحد الهراج وهو مناعش.
يعني كيكون معصب بزاف. دونك هنا غديوه عند ان ميدسان سوا جينيراليست سوا بيدياتر باش تشوفوا واش ما عنده حتى شي مشكل في لا سونتي، واش إلي بيان. ومن بعد غادي ندوزو باش نانتيسيبيو ما يكونوش عندنا داك لي تروبل دو كومبورتمون، يعني نحاولوا نديروا لا بريفونسيون. خصنا نوفروا واحد البيئه ملائمه للانفون، يكون بلاصه ديال الماكله ديالو بوحدها، بلاصه ديال اللعب بوحديتها، بلاصه ديال فين كنخدموا لي زاكتيفيتي بوحديتها. يعني خاصنا نادابتيو واحد لونفيرونمون سونسوريال. عندنا واحد البلاصه ديال لا ديتونت مثلا اون فوا غيسالي غادي نطلقلو موسيقى في شي بلاصه وغادي يكونوا فيها لي لوميير يعني خافتين ويجلس ما ندير ليه دي ماساج. ضروري خصلو الوقيته ديال لا ديتونت ديالو، خصنا نوفروا له البيئه. ما يمكنش انت حاطه وسط الصالون وشاعلين التلفازه كلشي كيهضر وانت كتقول واحد اخر كيقول ليه جلس خدم او لا خدم هاد لاكتيفيتي، راه امبوسيبل. خاصو ضروري بيئه مناسبه باش يتعايش فيها مزيان. نحاولوا نعزو ليه واحد لو بلانينغ فيزوال اللي هو لومبلوا دو طون فيزوال، كيكون عباره عن بيكتوغرام فيزوال تصاور فيهم لي زاكتيفيتي جورناليير. شنو غادي نديرو في النهار كامل منين غنفيقو، من مور غنفيقو غادي نمشيو نفطرو، ابري غادي نلعبو شي شويه، ابري غادي نخدمو اون اكتيفيتي، ابري غادي نتغداو، ابري غادي نعسو شي شويه. دونك هادو يكونوا سو فورم دي زيماج، ومن الاحسن يكونوا لي زيماج ديالو هو، بحيث لونفون ميم واخا لي زونفون فيربو تقدروا ديروا لهم لو بلانينغ فيزوال حيت كيساعدهم على الهضره. شنو غنديروا اليوم؟ غيقول لك غادي نمشيو ناكلوا، ودابا كيقول لك صافي سالينا دابا غادي نمشيو نلعبوا. فهمتي؟ دونك هو ما كتخليش ليه فين غادي يدير لك لا كريز، كيكون دماغو بيان اورغانيزي. ماشي لونفون ما عندوش لو بلانينغ فيزوال غادي اجي تاكل صافي سير جلس هنا صافي اجي لهنا، مسكين هو ديزورغانيزي ديزوريونتي ما عرفش راسو شنو غادي يدير في داك النهار. غير انتي كتمشيه مسيره نو ما خاصش هادشي. خاص لو بلانينغ فيزوال كيساعدو كيعرف راسو شنو لو بروغرام ديال اليوم. ما فيهش غادي نخرجوا دونك يعني عارف لو بروغرام ها شنو عندنا. لونفون ما كتخليش انه يدير لا كريز، دونك كيبقى غادي معاك متبع المراحل يعني. وسورتو فاش كديروا ليه دي زاكتيفيتي اميوزون لا ديتونت يكون فيه ماساج كيتمنى امتى يدير لا ديتونت ديالو او لا يخدم اون اكتيفيتي او لا. خصنا ما نعطيوش بزاف ديال لي كونسين، ما تحطوش في لاشاك انه ما غيفهمكمش. تقول له عطيني ديك القرعه هاك سر جر الكرسي جلس فيه جبد التمارين ديالك دير. ما تعطيش بزاف ديال لي كونسين، عطيه كونسين خليتيه يديرها عاد عطيه لا دوزيام كونسين. ما نعطيوش لا كونسين بليزيور فوا لونفون كيتلف. نخدمو دي طرافو مانيوال بالنسبه لي زونفون اللي كيعدو في حوايجهم واللي كيبقى يدير لي ستيريوتيبي بزاف. عطيهم لا باتا مودلي، ديروا لا بانتور، عطيه الرمله وخليه يبقى يرسم بالصبيع ديالو اولا بواحد البانسو. عطيه لونفيلاج لي زاباك البيكاج، عطا الله لي زاكتيفيتي اللي تخدموا. دونك يعني خصنا فريمون نخدموا داك لونفون. يعني فاش كيخدم يدو كيتكونسونطرا مع داكشي اللي كيخدم. نعطيه لي بول نبقاو نلعبوا معاه بلي بول، نعطيه لي بالون يلوحوهم ليا في واحد لو باني. المهم كاين بزاف ديال لي زاكتيفيتي. من بعد غادي نعطيكم لي زاكتيفيتي اللي تقدروا تخدموا بالضبط. لي زونفون اللي ما كيهضروش حاولوا ديروا لهم لو بيكس، خدموا معاهم لو بوينتاج بعدا او موين دوموندي على الحاجه اللي بغا هو. من بعد غادي نهضر على لو بوينتاج بوحديتو لي دوموند.
خدموا معاهم بلو بيكس. لو بيكس باش يتعلم يكومونيكي معاك، بويسك ما عندوش كيفاش يدير كومونيكي، ولا ما عارفش كيفاش يدير لكم كيفاش يكومونيكي معاكم، غيدير لكم لي تروب دو كومبورتمون. سي نورمال. خصنا نديرو لي بيكتوغرام دي زيموسيون. هاد لي بيكتوغرام غادي نديرو فيهم مثلا وليد كدرو كرشو، ولا كيدرو سنانو، ولا فيه سخانه، ولا مثلا غضبان، ولا هذا هو فاش ما يعرفش كيفاش يكسبريمي داك لو كولير ديالو، لا كولير بلوتو، غادي يعطيك لو بيكتوغرام اللي فيه انه معصب، اولا كدرو كرشو، اولا فيه سخانه، ولا كيضرو ضرسه، سا ديبون، ولا انه عيا ما بغاش يزيد يخدم، غادي يقول لك صافي عييت، جو سوي فاتيغي. دونك كتعطيه ان طون ديال انه يجلس، ماشي انه يعيا وغيبقى يبكي وانت غتحيدي داك لاكتيفيتي، حيت كتعزي داك البكا، كتقول له فيما ما بغيتيش شي حاجه تخدمها صافي غيبكي وراه غنحيد لك لاكتيفيتي. نو، علميه يقول لك صافي اون اتون، نتسناو شي شويه، او جو سوي فاتيغي. عطيهم هاد لي بيكتوغرام، هاد التصاور اللي كتبين انه راه فاتيغي ولا هذا، باش الا ما عرفش اكسبريمي يعطيك البيكتوغرام، يعطيك داك لا فوتو. وديروا لي سوبور فيزيوال، لصقوا في الدار مثلا في التواليت، الغيتوال ديال التواليت مثلا، هو داخل التواليت خصو يحل الروبيني، يغسل يديه بالصابونه، فوالا يسد الروبيني، يمسح بالفوطه اكسيتيرا، كلشي عزوه بدي فوتو. خصنا نفاسيليتيو داك لا كومونيكاسيون باش لونفون ما يلقاش دي ديفيكولتي انه ما يعرفش اكسبريمي. وعاوتاني فاش يدير شي حاجه زوينه نحاولوا نغونفورسيوه، برافو درتي حاجه مزيانه، حيت يقدر بارفوا انه جاي يدير لك لا دوموند، مثلا كنتي في لا كويزين، ماما عطيني داك الشوكولا اللي تما، غتقول ليه انتيا ما غاديش تسوقي ليه، بقيتي كديري الشغل ديالك ما تسوقتيش ليه، دارلك لا كريز، جيتي نتيا ضربتيه ولا جو سي با شديتيه وحطيتيه في البيت، جلات ما تبقاش كتبكي، شنو درتي هنايا؟ غادي تانترومبي داك لا كومونيكاسيون، غيبقاش يدير لك لي دوموند بزاف، غيقولك انا فاش درت لا دوموند ما عطاتنيش داكشي اللي بغيت، ما استجبتيش ليه، انيوريتيه وديتيه للبيت، درتي ليه بونيسيون، علاش؟ دونك خاصكم تكونوا كتلاحظوا لي كومبورتمون ديال وليداتكم بزاف، ضروري تكونوا رادين البال لاي جيست دار، باش ناناليزي واحد لو كومبورتمون خصنا نردوا البال لكل شيء، علاش داك لونفون دار داك لو كومبورتمون، راه شاف هذيك وراه دومونداها لي وما عطيتهاش له. خصكم فريمون تكونوا عارفين كل ايتاب كيدوز بها لونفون ديالكم، يعني عارف مثلا ها هو جاي يخدم، مثلا جا خوه ديرونجاه، اولا مثلا حطيتيه يخدم وشعلتي التلفازه بجهد، هو سونسيبل بروي، اوتوماتيكمون ما غاديش يخدم، غادي يدير لاجيتاسيون، اولا درتي ليه شي قناه اللي هي مزعجه بالنسبه له، شي حاجه ماشي اميزون ما عجبهش، يبدا كيغوت، وانتي شنو غديري؟ غادي تجي غتقول له سكوت ولا هذا، نو حيدي ليه، ادابتي ليه داك لونفيرونمون، داك البيئه اللي مزيانه باش يقدر هو يكون مرتاح، سورتو مع هذا الحجر الصحي. بزاف ديال لي زونفون يعني ما بقوش كيديروا داك الغيتوال ديالهم، كانوا كيخرجوا لي بارك يلعبوا، كيمشيو عند لورتوفونيست ولا بيكوموتريسيان، كيمشيو لو سونتر، كيمشيو ليكول، دونك يعني حتى حاجه ما بقات. ضروري خاصنا نديروا شي حاجه اللي هي شيقه واللي هي اميزونت في الدار ديالهم، لعبوا معاه، نديروا لو سبور، من بعد ان شاء الله غادي نعطيكم بزاف ديال لي زاكتيفيتي اللي غادي تقدروا تخدموا ان شاء الله باذن الله. نتمنى هذا الاوديو يكون عجبكم بزاف، اي بون جورني.